اهلا وسهلا، السلام عليكم. كي دايرين؟ لاباس بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو هذه هنايا في ال marché تاع Sarcelles. ال marché ديال Sarcelles تيكون نهار ثلاث والجمعة. غادي نبدا لكم البنات من هذا les ensembles هادو هكايا، فيهم la dentelle هكايا الفوق والسروال large، وفي السروال هكايا large. هما الالوان تاعهم البنات فيهم toutes les couleurs. هانتوما 12 اورو البنات، 12 اورو les ensembles. Oui, oui, bonjour, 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 bonjour. وكاين عاود هذا les robes هادو هكايا عند هذا النيت اللي كاين في la rentrée تاع ال marché. شفتوا هكا فيهم هكا ال bleu، ال blanc، ال vert و noir. هادو 10 يا البنات طوال، نتوما هادو 10 les euros البنات. هادو حتى هما شفتوا فيهم هكايا الجيوبه هكا في الجنب. هانتوما حتى هادو 10 يا البنات. وهنايا البنات عندكم هاد les sandales هكايا فيهم toutes les couleurs البنات، فيهم هكا في ال blanc، فيهم الغوج هكا تاع البنيتات الصغار هكا في الكحل. شوف فيهم حتى صغار البنات 25، فيهم النمرة 25، فيهم 35، فيهم صغار فيهم الكبار البنات. هانتوما الصنادل هكايا 3 يورو البنات، 3 اورو، 3 يورو، 3 يورو البنات. هادو حتى هما 3 يورو هكايا تاع les bébés، les talons هكايا تاع البنيتات حتى هما 3 يورو. فيهم هكا صنادل وفيهم السبيوتات، شفتو فيهم ال talon. Birisi daha hoş değil mi? Bakın bence benim param nerede? 5 lira. 3 يورو البنات، 3 يورو، 3 يورو les sandales. هنايا البنات عندكم هاد les ensembles هادو، la veste مع الصايه 50 اورو البنات، 50 اورو. هادي pareil la veste تاعها صغيرة مع la jupe تاهي 50 اورو البنات، 50 اورو. عندها les ensembles غزالين البنات، عندها les robes هكا، هادي بالسروال هانتوما هكا فيهم toutes les couleurs البنات. la veste هكايا بالسروال فيهم toutes les couleurs البنات، هكا في الخضر. ها le modèle ça c'est le bustier مع ال pantalon، un bustier مع البونطالون في la couleur الخضر، خضرا فيها في ال rose، فيهم في ال bleu، فيهم toutes les couleurs البنات غزالين. de même les robes soirée هنايا البنات، شفتو هكا les robes soirée هانتوما 50 اورو، 50 اورو les filles. كاين عاود هاد الموديل البنات هانتوما، هاد la robe هادي حتى هي طويلة طويلة يا البنات، حتى هي 30 اورو. فيها الالوان هكا 30 اورو. La courte elle a 30, le reste. هنا عند البنات عندكم les sacs هكايا تاع الماركة Chanel، Louis Vuitton. هذا 20 اورو البنات. هذا Louis Vuitton. كاينه لاكوست، كاينه Louis Vuitton. Et les gros, c'est combien؟ الكبار 25 اورو. هادو 20، هادو 30 البنات، هادو 30، كاينه 30، كاينه 25، كاينه 20. كاينه فيهم البنات 20، هادي 20، كاينه فيهم 25، كاينه فيهم 30. Ça dépend البنات. هانتوما Yves Saint Laurent، Chanel، Lacoste، Louis Vuitton. هذه 25. وهنا البنات عندكم هذا les robes هادو تاع البنات، البنيتات الصغار هكايا بالعقيق، شفتو غزالين البنات، فيهم هكايا العقيق. منبته هكايا بالعقيق هانتوما شفتو 35 اورو البنات، 35 اورو هانتوما 35 اورو. كاينين فيهم les modèles والالوان. 35 اورو البنات. في عاود هذا اللون هذا حتى هو غزال، 35 اورو البنات. ومن هنا البنات عندكم هذا les robes هادو تاع البنيتات، هادو يا البنات 5 يورو. Allez mesdames, allez, allez. 5 يورو البنات هانتوما 5 يورو les robes، فيهم toutes les tailles البنات. 5 اورو les robes. Donne-moi un costume manche longue, une robe, une robe. C'est moi qui étais la dernière fois, parce que je voulais prendre la photo, j'avais dit non. هانتوما 5 يورو. 5 اورو les filles. Avec les manches là, là, là. هذا. Allez à 5 euros là. 5 euros les filles، 5 يورو les robes. هانتوما هادي تاع ال mariage، la robe de mariage. هانتوما عندها les robes de mariage، عندها هكايا les robes تاع les princesses pour les filles. هادي يا البنات 15 اورو. هانتوما هكايا les robes هكايا تاع البنيتات 15 euros les filles، 15 euros les robes. عندها بزاف البنات هانتوما. هانتوما البنات شفتو 15 euros les robes pour les filles. هانتوما البنات عندها le choix 15 اورو les robes، شفتو 15 euros les robes. وهنايا عندكم البنات هادو الصبابط هكايا، هادو 3 يورو البنات هانتوما 3 يورو، 3 يورو الصبابط هكايا بال talon. هانتوما هكايا في الكحل les paillettes، هادو 3 يورو البنات، 3 يورو les talons. نعاود هاد الموديل. كاين هادو 3 يورو les filles. 3 اورو الصبابط هكايا تاع ال talon. هنا عندكم البنات هذا combinaison نصكم هكايا، des combinaisons هكايا فيهم ب les manches وفيهم sans manches، هادو sans manches وهادو ب les manches. نتوما 20 اورو البنات، 20 اورو. فيهم هكايا simple، فيهم كاين عاود هاد الموديل هذا 15، هذا 15 اورو، وهادو 20، هادو 20 البنات. هذا ال tissu، وهذا تاع la mousseline، هذا باغي تاع la mousseline. عنده عاود هذا les modèles هادو حتى هما غزالين، شفتو هكايا les robes. Les robes هكايا هكايا avec la ceinture. هادو 20، هذا 25. الو عندي هذا 20، هادو 25، هادو 25. ولا البنات عندكم هاد la tunique هادي تاع شانيل هكا، la couleur noire la couleur blanc، 15 اورو. هانتوما شانيل Allez, bon prix, monsieur, 15 اورو البنات. وكاينين عاود هاد les robes هادو البنات هكايا طوال 20 اورو البنات. هانتوما 20 اورو les robes، 20 اورو. كاين عاود هاد الشكل هكايا في ال pistache، la couleur pistache هكا عباية غزاله la couleur تاعها، شفتوا حتى هي 20 اورو، 20 اورو البنات. فيها الحزام، فيها الحزام هانتوما 20 اورو. العبايات هكايا فيهم اللي في الشال تاعهم هكايا، هادو شفتوا هكايا، هادو 20 اورو البنات، 20 اورو العبايات. هذا الموديل تا هو هكايا عباية هكايا 20 اورو تا هي، فيها les couleurs البنات، فيهم الالوان هانتوما الالوان تاعها 20 اورو. العبايات طوال 20 اورو les filles، 20 اورو. كاين عاود هاد les modèles هادو، عندهم les modèles غزالين. D'accord, quand tu mets dans la البنات عندكم هذا les bagues هادو، les bagues، les bagues هكايا. Ça t'arrive des fois de mettre de la javel. تاع وانا acier inoxydable. Ça risque rien. 3 يورو. Et ça c'est combien s'il vous plaît l'ensemble là? Là c'est 14. 3 يورو البنات. 14 celui-là. شفتوا 3 يورو les filles، 3 يورو. هذا تاع شانيل. Au revoir cousine. 3 اورو. Les retirer madame s'il vous plaît. 3 يورو البنات، 3 يورو les bagues. هانتوما هادو بزاف les modèles. كاينين هاد les chaînes هادو 6 اورو. Quand vous voulez quelque chose, vous demandez. D'accord. Et les bracelets, c'est combien؟ 6 euros. Les bracelets البنات 6 اورو. هانتوما c'est inoxydable. tous les modèles البنات. Prenez une panière, madame, quand vous avez les bracelets. Merci. Je sais que vous êtes avec moi. هذا تاع شانيل، شفتوا بحال ال bague هذاك اللي وريتكم، 6 اورو البنات. 6 euros les filles. تاع دغزال، شفتوا 6 euros les filles. 6 euros les filles، 6 euros. هانتوما كاين هكا في البغونس، كاين argenté وكاين في ال doré. هانتوما 6 يورو كلشي. 6 euros les bracelets البنات. هانتوما هادو 6 euros البنات، وهادو 12، هادو 12 البنات، ومن هنا 10، 10 euros la pièce، هادو 10 euros la pièce البنات. Tu me les donnes؟ هانتوما عندها les chaînes، عندها les colliers. C'est pas cher، c'est pas cher. هادو 6. Qui sont faites؟ Tu peux pas voir les places. Celui-là, c'est combien؟ 16. 16. هذا 16 اورو، هانتوما 16 euros. C'est à qui celui؟ Regardez. هانتوما les modèles البنات، 6 يورو كلشي. Normalement راه هاد المرة راه رخصاتهم، normalement راه كيديروا ليهم 8 يورو، 10 يورو، وهي دايرة ليهم 6 يورو، 6 اورو كلشي. شفتوا؟ عجبتني la jaune، la jaune اللي لبستها très jolie، تهبل، عجبتني surtout les manches. هانتوما البنات 10 يورو كلشي، 10 يورو، pardon، 6 اورو كلشي. Oui, chérie. D'abord, je t'encaisse les tiens, après, je fais les autres. 6 اورو كلشي.